يعني اللي بياكل لحمه كتير اقتصاد بلده بيبقى قوي؟ ده كده ما بقتش دوله، ده جيم. تخيل ان كميه اللحمه اللي الناس بتاكلها ممكن تكون مؤشر على حاله الاقتصاد. يعني لو البلد ماشيه كويس الناس بتاكل لحمه اكتر، ده معناه ان الناس معاها فلوس. الحكايه ليها كذا جانب. اول حاجه، كل ما دخل الناس بيزيد كل ما كانوا يقدروا يشتروا لحمه اكتر، لانها اصلا غاليه مقارنه بالاكل التاني. بديهيات يعني في بلاد اقتصادها بيكبر زي الصين والهند زمان، بدا الناس هناك يدخلوا اللحمه في اكلهم بشكل اكبر لما ظروفهم اتحسنت. وكمان الدول اللي عندهم انتاج لحوم كبير غالبا بيكون عندها زراعه قويه وصناعات غذائيه ضخمه، وده بيزود شغل وبيساعد في نمو الاقتصاد اكتر. بس مش دايما العلاقه دي شغاله كده. في بلاد غنيه زي المانيا والدنمارك بداوا يقللوا اكل اللحمه، مش عشان مفيش فلوس، لا، بس عشان صحتهم وكمان علشان البيئه. فالسؤال اللي بيطرح نفسه، هل اكل اللحمه دليل ان الاقتصاد شغال، ولا هي عاده بتتغير بمرور الزمن والطريقه اللي الناس بتفكر بيها؟